السلام عليكم خوتي المتابعين داخل الوطن وخارج الوطن. كنتمنى تكونوا على خير وبخير نتوما ووليداتكم ومعز عليكم خوتي المتابعين داعمين ديالي. انا اليوم بغيت نشارك معكم الخبز ديال مسمن ديال الفراح، قلت نشارك مع خوتي المتابعين وبقاو معايا خوتي المتابعين. انا كنطيب الملوي على الفراح مع العشية، دابا راه 5 اللي تاع العشية. بغيت نطيب لهم باش ندير الكاسكروط باش يتعقباو. بغيت نشارككم مع خوتي المتابعين، ونتمنى اي حاجة كندير تعجب خوتي المتابعين. بقاو مع ختكم سميه الدكالي. كما كتشوفوا انا كيما شفتوا خوتي انت الملوي كيفاش كيطيب على الفراح، كيطيب الحق وطريقه. انت خوتي المتبعين ندير الرمية هذه. نتمنى اي حاجة نديرها تعجب خوتي المتبعين. انا كندير اي حاجة كنديرها بسيطة خوتي المتبعين وتعجبكم ان شاء الله. هاكا كيفاش كتجي على الفراح، كتجي فرتكه تبارك الله. انتم خوتي المتبعين كنتمنى اي حاجة ندير تعجب خوتي المشاهدين. كما شفتوا خوتي المتبعين راني نطيب. العافية باقا شاعله. نعم كما شفتوا خوتي المتابعين العافية كما شفتوا شاعله نيت مزيان. نتمنى اي حاجة ندير تعجب خوتي المتابعين. كطيب مزيان على الفراح. كما شفتوا المشاهدين انا كملت الطياب. شوف تبارك الله شحال طيبت على الفراح. هانتوما تبارك الله كي جا الملوي. هانتوما خوتي المشاهدين كنتمنى يعجبكم. هانتو كما شفتوا خوتي المتابعين هانت السمية كي جات. كنتمنى خوتي يعجبكم الفيديوهات ديالي، وشكرا وبسلامه عليكم خوتي المتابعين. ما تنساوش بالدعم ديالكم وبابونيه ديالكم وبتجيم. شكرا خوتي المشاهدين المتابعين ديالي.